نفس الشوارب من 50 سنة لهلأ. تتذكر لما كنا نركب بسكليتات ونطلع على طريق المعرض؟ كانت الدنيا غير دنيا. وتجي لابس قميص مبرقع وطالع مثل الكراكوز وتقلي هذا ستايل. وأنا وراك على البسكليت بدي أسبقك لأكسر لك شوكتك شوي. إيه، مرت أيام وإجت أيام وأنا سافرت برات البلد وما عاد عرفت عنك شي. تمرق الشتوية وأنا عم فكر فيك، فرحان، زعلان، دفيان، بردان، فايق، نايم، نايم. لك تضرب انت واللي عم تحكي معك. امسح الكود وحمل تطبيق دبي بلس الآن.